السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت الخواتات، كي دايرين؟ نتمنىكم كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة. فيديو جديد ان شاء الله ديال الجمعة 28 مارس، كتالوج ديال بيم اللي غنشوفو شنو العروض اللي غيكونوا جايبين. وهاد العروض راه وطنية، ملي كنقولوا ديما وطنية راه في جميع محلات اللي في المغرب. وغنبداو على بركة الله بأول produit اللي غيكون هو هاد البيكالا. هاد البيكالا ديال الدراري الاطفال، هي واحد الدراجة ديال الاطفال، vélo pour enfants. كما كنشوفوا فيه جاي بالحمر وهاد الشكل هذا، كاين جوج شكيلات. الثمن ديالها راه كتبقى ب 600 درهم اللي 12,000 ريال. وكذلك عندها دوك جوج رويضات اللور باش الطفل ولا البنت ما غيطيحوش باش يتعلموا يسوقوا. هادي بصراحة زويونين، راه كانوا فاتو جابوهم وعاودوا جابوهم دابا. الثمن ديالها كما قلنا 600 درهم اللي هي 12,000 ريال. هنا غيكون معنا واحد les t-shirts sport pour femmes، اللي هو واحد القميص رياضي للنساء، 100% 100% بوليستر. وبالنسبة les tailles اللي فيه راه عندنا من ال S حتى ال XL، وجاينا بجوج les couleurs كما كنشوفوا. هو هذا الثمن ديالو كيبقى ب 90 درهم اللي هي 1800 ريال. عندنا فيه الكحل وكذلك ال gris. كذلك معنا هذا السروال هذا حتى هو رياضي كما كنشوفوا ديال العيالات pour femmes. les tailles اللي فيه متوفرين كاين من ال S حتى ال XL حتى هو. الثمن ديالو راه كيبقى ب 120 درهم اللي هي 2400 ريال. نقربوكم تشوفوهم كي دايرين. هنا غنشوفوا واحد القميص ديال الرجال حتى هو لي 100% بوليستر، و les tailles اللي فيه عندنا M L XL، وكذلك فيه جوج تلوينات، فيه داك الخضيضر بارد وفيه هاد اللون هذا vert eau. والثمن ديالو راه كيبقى ب 100 درهم اللي هي 2000 ريال. حتى هما جايبين لنا واحد الشورت او سروال قصير كذلك للرجال، عندنا فيه ال M وال L وال XL. الثمن ديالو راه كيبقى ب 100 درهم اللي هي 2000 ريال. هادو مشكلات اللي فيه، كاين داك الكحل وكاين هاد اللون شوية بارد على الكحل. هنا غيكون معنا واحد الحذاء رياضي كذلك للرجال اللي هما واحد les chaussures de sport pour hommes، عندنا من 41 حتى 44، وفيهم جوج les couleurs كما كنشوفوا هما هادو اللي قدامنا، دا كاين داك الخضيضر وال gris. الثمن ديالها كاين 150 درهم اللي هي 3000 ريال. وبما هضرنا على الرجال كذلك جايبين ديال العيالات حتى هما واحد les chaussures de sport اللي هو واحد الحذاء رياضي، النمرة اللي فيه من 37 حتى 40، عندنا في البيض وعندنا في هاد ال marron بارد. الثمن ديالو راه نفس الثمن 150 درهم، كي الرجال كي العيالات، 3000 ريال. حنا ديما باقي معكم في الجمعة. غيكون معنا هاد عربة للتخزين بالعجلة ديالها بالرويضات ديالها، فيها واحد 3 niveaux، 3 les étagères. بالنسبة للطول فيها راه عندنا 80 سنتيم، وبالنسبة للعرض فيها 42 سنتيم، أما في الجناب كتبقى ب 32 سنتيم. عندنا جايبين الكحل ديالها وجايبين داك ال gris ديالها اللي كدير فيها بطاطا بصلة أي حاجة كتكون في كوزينة. الثمن ديالها كتبقى ب 200 درهم اللي هي 4000 ريال. هنا غتكون معنا واحد القطاعة يدوية اللي هي واحد tranchoir، هادي راه ديال طيفال، ماركة مزيانة كما كنشوفو، متعددة الاستعمال، وفيها واحد الخيط باش كنجرو باش كطحن ليكم. بالنسبة للثمن ديالها كتبقى ب 200 درهم اللي هي 4000 ريال. هنا غنمشيو لهاد نشوفو واحد الحامل الكيك كما كنشوفو راه بالغطاية ديالو والسيبورة التحتانية ديالو، جاينا من البلاستيك. الثمن ديالو كيبقى ب 25 درهم اللي هي 500 ريال. كاينه هاد المصفات هادي مزدوجة، الشكل ديالها كي داير، كتبقى ب 20 درهم اللي هي 400 ريال. ومعنا واحد السجادة متعددة الاستعمال اللي هي واحد tapis multifonction large كما كنشوفوا، la barre اللي فيها راه 39 على 5 سنتيم، والثمن ديالها راه كتبقى 23 درهم اللي هي 460 ريال. هنا غنشوفوا هادو زويبنين بصراحة، انا عندي هادو ديال الباب الله يعمر ليهم الدار. بالنسبة غنبداو باول حاجة، كاينه هاد مصفات الحوض او الحمام، كتحافظ ما كتخلي يطلع حتى شي حشرة او حتى الريحة كطاكيها. جايبنا بثلاثة تشكيلات على شكل نجمه، كاينه. ال gris ديالها وداك ال pink ديالها والبيض ديالها، والثمن ديالها راه رخيص بزاف، راه غير 6 دراهم اللي هو 120 ريال. كذلك هاد سدادة الباب للناس اللي كيبغيو يسدوا الباب، كيحلوه وما كيبغيوش يرجع كيبرزطهم. هادي راه فيها 3 niveaux حتى هي، كتستعمل كترد لك الباب واخا يكون عامر بالحوايج من اللور او اي حاجه، كتكاليه ما كيتخليش يزيد. كما كنشوفوا حتى هي فيها البيض وال gris ديالها، والثمن رخيص بزاف بزاف. انا كنصحكم بها اللي هو غير 5 دراهم. انا عندي في الدار، الله يعمرها دار. هنا كاينه هاد سدادة الحوض ديال لافابو، كدير 5 دراهم اللي هي 100 ريال. ومعنا هاد الوعاء ديال الصابون حتى هي زويونه بزاف، راه الثمن ديالها غير 4 دراهم اللي هي 80 ريال. كاينه هاد الحامله ديال الاسفنج، كاينه حتى هي في البيض وال gris ديالها، والثمن ديالها غير 6 دراهم اللي هو 120 ريال. كاين هاد المنظم من الحوض مع المصفات ديالو باش ما كيبقاش شاد لينا الماء، هذا تا هو 6 دراهم ل 120 ريال. كاين هاد الفرشة المتعددة الاستعمال كتدير 7 دراهم، وكاينه حتى هي في البيض وال gris 140 ريال. كاين هاد المصفات مزدوجة وباليد ديالها كدير 23 ريال، 23 درهم اللي هي 460 ريال. صيام. معنا سجادة الحمام اللي عندنا فيها 30 سنتيم على 30 سنتيم، الشكل ديالها زوين، كتبقى ب 24 25 درهم اللي هي 500 ريال. وكذلك كاينه السجادة اللي طويلة كاينه في الابيض وال gris كدير 35 درهم اللي هي 700 ريال. كاين هاد القدم ديال مضاد الاهتزاز ديال ماكينة الصابون كما كنشوفوا 4 فيهم ديال الرجلات، فيهم ال gris كذلك والبيض، الثمن ديالهم غير 12 درهم اللي هي 240 ريال. معنا هاد البخاخ ديال الزيت زوين بزاف حتى هو بصراحة، انا عندي في الدار، هذا كيبقى غير 10 دراهم اللي هي 260 ريال. كاينه هاد السجادة ديال الصنبور اللي هو tapis de robinet، هادي ما عنديش عليها فكرة، كدير 10 دراهم اللي هي 1000 فرنك. معنا هاد المضخه اللي هي pompe large، كتحتاج حتى هي في لافابو او في كوزينه، كدير 9 دراهم اللي هي 180 ريال. معنا هاد المنظم هذا organisateur اللي يصلح الثلاجة او بلاصة، كيدير 13 درهم اللي هو 260 ريال. معنا هاد المنظم كذلك، شوفوا على شكل compartiment، كيدير 15 درهم اللي هي 300 ريال. واخر حاجة معنا هاد الفرشة للظهر، الناس كدير الصابون في الدوش، هادي راه مزيانه بزاف حتى هي كدير غير 15 درهم اللي هي 300 ريال. هادو هما العروض اللي جاب بيم ان شاء الله نهار الجمعة 28 مارس. نتمنى تعجبكم وكل شيء يستافد من اي عرض بغاة. السلام عليكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.